دين الإسلام يهيوتنا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته إن أنت يا أمناتشو لا الله كبر ميقبون فراتشا فرو ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون مسلموتشو ناتشو إن جاءت تموتوا وعبد ربك حتى يأتيك اليقين موت متو اسكيزاتشو درس ويك ياما اسكميكم الله انك مجزات اندات تسانفو اندات تاقوارتو كالله قال يجمراتشواتن مجنانيت يكتلاتشواتن سنسلت اندات تاقوارتو بلو الله سبحانه وتعالى وتلاي آية نقرأ اندات قاتامي هونو ويبا جمعة ويبا رمضان ويبا هجي غفلة ينسالننا كالله متواوق بصلاتاتشن بصدقاتشن بممكراتشن بممكراتشن يجمرنو ملكام سرا اسك هيوتاتشن مجرشا ما زوتر وتواصوا بالصبر يميلو يزوال